السلام عليكم، كي دايرين الخوت؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. وليداتكم، عائلتكم مزيانين ان شاء الله. وانتم كتشوفوا هذا الفيديو، جيتكم اخوت هنا بالكاليط. انا درت الكاس الزيت هنايا، واحد جوج حامضات كنحك الشغل ديالهم، راه عندي في المجمد كانوا جامدين باش كيتحك الشغل ديالهم. صافي غادي نفقس عليهم واحد 3 البيضات. السلام، واحد 3 البيضات. غادي نخلط هادشي مزيان مزيان تيتخلط هادشي مزيان، وغادي نضيف عليهم الكاس الزيت. وكلشي كيعرف كاليط، راه فقط كنبارطاجيه معكم وصافي. كيجي دوازاتي، كيجي رائع الصراحة، كيجي من السم بالحامض، رائع رائع. واحد جوج معالق ديال العسل، كيجي فن الصراحة، كيجي معلك. وفقط تخليوه خفيف شوية ملي تقوقوه تحطوه في الطاوه باش كيجي معلك بهاد العسل والحامض، وكيجي واحد النسمه فيه الصراحة زوينة زوينة. وخليكم مع الخليط، وعاد غادي نضيف الكاس الزيت. ها نتوما مع الفيديو. وصافي هنا ضفت هاد الكاس الزيت، غادي نخلط عاود مزيان تنسجم هادشي مع بعضياته. غادي نضيف جوج خمارات والطحين. جيتكم في هاد الفيديو مزروب، زربت لكم شوية باش يجي خفيف وظريف ان شاء الله يا ربي، نتمنى يعجبكم. ايوا صافي دابا غندير الخمارات ديالي واحد الجوج، وغندير الطحين. غادي نجمع الخليط ديالي ونطلعو شوية خفيف، ما نخليهش ما زعما ما نكثرلوش الطحين، كيطلع شوية خفيف باش كتجي زوينة الصراحة، كتجي فنه ما شاء الله. لايك البنات، ديروا اللايك اللايك الله يحفظكم، بارطاجيو مع احبابكم وعائلتكم، بارطاجيو هاد القناة ديالي باش تطلع شوية الله يحفظكم، الله يسهل عليكم ان شاء الله في هاد العواشر. الله يعطيكم ربي ما تفرحكم، ويبعد لكم ربي الشر من حداكم، ويعطيكم ربي النجاح لوليداتكم، والله يوقف معكم يا ربي امين. اللي كتمنوه ان شاء الله وتلحقوه يا ربي امين. وصافي نجمعها بالطحين ديالي ونجمعها ونطلعها خفيفة ونقوقه معكم. وصافي غادي نجمعها كاملة. دابا ما غنزيدهاش الطحين، غنجمعها غير هيدا. وملي غادي نجي نقوقها، راه كلشي واحد كيعرف يقوق الغريبة ديالنا كتقوق هيدا. ما جبرت اللي شدني التليفون، ها ولدي كان شاد لي التليفون مشى للمدرسة. انا غادي نوريكم غير هيدا هيدا، ونوريكم الطاوه ديالي ملي نقوقها وندهنها بالمسكافيو البيضة. وصافي في الفرشيط هيدا كنشرطها هيدا بالفرشيط، وكتجي فنه ما شاء الله. ايوا صافي ها الطاوه ديالي ديال جات فنه ديال الكاليط ديالي. صافي غادي ندهنها بمسكافي وبيضه وندير لها هيدا بالفرشيط. ها نتوما معايا. وملي غنخرجها من الفران غادي نوريها لكم كي جات، ونتمنى يكون عجبكم الفيديو ديالي. وتهلاو لي فراسكم الخوت بزاف بزاف. شكرا على كومونتيرات ديالكم الزويونين اللي كتخليوني، الله يجازيكم بخير، الله يعطيكم ربي الصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله يا ربي، ويخلي لكم الوالدين ديالكم. وفيما تشوفوا هذه القناة حياة الوزانية ان شاء الله تكونوا فرحانين بزاف بزاف. والله الا غير يسمحوا لي على الصوت ديالي مغير، رانا مريضه بالرواح مدقدقه ما شكيت عليكم. غير بغيت نشرح لكم غير على الصوت ديالي وصافي باش تسمعوا هيدا مطحطح. ايوا صافي هنا كنلخروه بالفرشيط. وصافي ها الطاوه ديالي ملي خرجتها من الفران، ها الكاليط ديالي جفن الصراحة جا رائع ما شاء الله كيحمق. ومع الدوازاتي وصافي الا جا عندكم شي واحد ولا شي حاجة. وبسلامه عليكم، تهلاو لي فراسكم بزاف.